بص يا معلم، بيبتدي الفيلم في غابة منعزلة بعيد عن العالم، وبيكون عايش في الغابة دي مجموعة بنات بطرق بدائية، وبيكون عبارة عن قبيلة، وبيكون عايش معاهم راجل واحد بس، وبيكونوا متقسمين البنات والزوجات. والبنات لما بيوصلوا لسن البلوغ بيكونوا هم الزوجات. اما الراجل اللي معاهم ده اسمه الراعي، وبيكون قدر يقنعهم ان هو الوحيد اللي قادر على حمايتهم، واقنعهم كمان ان هو اله. وبيتجمع الراعي مع زوجاته وبناته في طقوس العبادة، وبيكون من ضمنهم بنت اسمها سيلة، وبتكون مؤمنة بيه وبتنفذ أي حاجة بيطلبها. وبعد الاجتماع ده بتطلب سيلة من صاحبتها تمارا تسيبها تتكلم مع الراعي لوحدهم، وبتطلب سيلة من الراعي يحكي لها قصة أمها ويقول لها إزاي ماتت. لكن الراعي بيقول لها إن والدتها كانت ست جميلة ومطيعة، وبيحلم سيلة تكون زيها. وبترجع سيلة البيت وبتكون مع واحدة من البنات وواحدة من الزوجات، وبيكونوا بيعملوا شغل البيت. وبتحكي الزوجة ازاي هي مؤمنة بيه وازاي الراعي انقذها من اللي كانت فيه. وبتتضايق سيلة من كلام الزوجة، وبيكون باين عليها انها غيرانة منها على الراعي. فبتقول لها صاحبتها ممنوع نضايق الزوجات، وبتهددها تقول للراعي. وفجأة هنا بتدخل ام البنت وبتقول لها ان سيلة بتضايق واحدة من الزوجات. فبتقول الام لسيلة ان هي هتعمل الشغل كله لوحدها. فبتخرج سيلة من البيت وبتكون غضبانة، وبتوصل الأكل لباقي الزوجات في الكوخ. وبتكون زوجة منهم بتتكلم بطريقة مش كويسة على الراعي، ولكن سيلة بتغضب وبتقول لها إنها مؤمنة بيه. فبتقول لها الزوجة لما توصل لسن البلوغ وتكون زوجة هتعرف الراعي على حقيقته. ولكن سيلة بتكون مش مصدقة ده، وبتقول الراعي ده كويس. فبتتريق عليها الزوجة وبتقول لها انت ساذجة زي أمك. وبعدها بترجع سيلة البيت، وبيكون كلام الزوجة مأثر عليها، وبتفضل تفكر في كلامها صح ولا غلط. وبتفوت أيام وبتوصل سيلة لسن البلوغ، وبتحاول محدش يعرف وتخبي عليهم. وفي يوم بالليل بتصحى سيلة وبتشوف الراعي بيتكلم مع ضابط شرطة، وبتسمع الضابط وهو بيقول له لازم يسيب المكان ويمشي، ولو ما مشيش الشرطة هتقبض عليه وياخدوا البنات منه. فبتستخبى سيلة بسرعة قبل ما يشوفها الراعي. وبيجمعهم الراعي تاني يوم، وبيقول لهم انهم هيسيبوا المكان عشان مش امان، وبيقول لهم ان العالم الخارجي بيحاول يدمرهم ويبعدهم عن بعض. سيلة في الوقت ده بتكون زعلانة عشان هيسيبوا المكان اللي اتربوا فيه. فبيقول لها الراعي انهم هيلاقوا مكان تاني يعيشوا فيه، وبيقول لها انه بيحبها جدا لان هي اكتر واحدة من اولاده بتؤمن بيه. وفي طريقهم للمكان الجديد بيلاقوا كوخ مهجور. فبتدخل سيلة الكوخ هي واصحابها، وبيشوفوا حاجات اول مرة يشوفوها. فبيدخل الراعي وبيقول لهم انا قلت لكم محدش يدخل هنا. وبعد ما بيخرجوا بيمشي شوية وبيجي الليل وبيرتاحوا. وواحدة من البنات بتشوف سيلة وبتعرف انها جاهزة للجواز. وبتتكلم سيلة بعد كده مع واحدة من الزوجات، وبتسألها الراعي كان معاقبها ليه. فبتقول لها ان الراعي كان بيعاقبها عشان غرورها. ولكن سيلة ما بتصدقهاش، فبتقول لها برضو ان هي ساذجة زي امها. وبتبدأ تحكي لها عن امها، وبتقول لها ان هم كانوا اول اتنين يتجوزوا الراعي، وان هو في الاول بيكون كويس مع زوجاته، ولكن مع مرور الزمن بيتغير وبيبان على حقيقته. ومسيرك يا سيلة تعرفي حقيقته. وبتقول لها ان والدتها كانت تعبانة والراعي رفض يوديها المستشفى، وقال ده اختبار من ربنا ليها. البنات بيكونوا عارفين حاجات عن العالم الخارجي زي المستشفى، لكن الراعي بيتحكم فيهم وفي عقولهم. واثناء ما هم في طريقهم للمكان الجديد بتكون واحدة من الزوجات حامل، وده وقت ولادتها، وبتكون حالة الزوجة خطيرة وبتموت. فبتقول الزوجة اللي كان معاقبها ان كل ده حصل بسببك يا مايكل، ودي اول مرة واحدة فيهم تناديه باسمه. وبتكون سيلة متضايقة من اللي بيحصل لانه فكرها بقصة امها. وبعدها بيمشوا شوية وبتكون في زوجة متأخرة عنهم، فبترجع سيلة عشان تشوفها. فبتقول لها الزوجة انه رفض ياخد الطفل عشان ولد، ولازم يفضل جنب جثة والدته في الغابة. فبتقول لها سيلة ان الراعي قال ان عنده عيب خلقي وكده كده هيموت. فبتقول لها الزوجة ان هو سليم، والراعي عمل كده عشان يبقى هو الذكر الوحيد اللي موجود. وبتاخد بعد كده الطفل وبتسيبهم وبتمشي. وبيوصلوا لمكان جديد، وبيقول لهم الراعي نتيجة ايمانهم بيه هيمنحهم جنة على الارض. وبتصحى البنات تاني يوم، لكن مش بيلاقوا اي حد من الزوجات موجود. وبيلاقوا الراعي على شاطئ البحيرة، وبيقول لهم ان البحيرة المقدسة منحت الزوجات الحياة الابدية. وبتشوف البنات هدوم الزوجات، وبيعرفوا ان الراعي قتلهم. وبيقول لهم انه كان لازم يعمل كده عشان يبدل البنات بالزوجات. وبيقول لسيلة انه هيتجوزها، ولكن سيلة بترفض، فبيضربها الراعي بالقلم. وبتتجرأ سيلة وبترد له القلم، وبيتجمعوا كلهم وبيقتلوا الراعي. وبيكون في دورية شرطة، وبينزل 2 ضباط وبيشوفوا جثث الزوجات في البحيرة، وبيفضلوا يدوروا لحد ما بيلاقوا جثة الراعي. وبعدها بتتجمع كل البنات ورا سيلة، وبيخلص الفيلم على كده. وعلى فكرة الفيلم ده اتعمل عشان التوعية مش عشان القصة. سلام.